갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وبأحوال جيدة طبعا، والأهم بالنفسية جيدة. اليوم إن شاء الله غنتكلم معكم على تجربتي مع البطالة. قبل ما ندخل الموضوع كنبغي نقول ألف مبروك على الناس اللي استافدوا من هذا التخفيف ديال الحجر وترفع علينا الحجر الصحي، وكنتمنى أننا نلتزموا بجميع الإجراءات باش أننا يعني نزيدوا قدام، ما ندهوروش الوضع أكثر. راه إلا تغافلنا وما خديناش الاحتياطات ديالنا الواجبة راه غادي ندهوروا الأمور وغادي نرجعوا من نقطة الصفر. وكنتمنى يا ربي الرحمة الواسعة على جميع الناس اللي توفاتهم المنية في هذه الظروف هذه، وبالشفاء العاجل لجميع المصابين إن شاء الله يا ربي. ندوزو للموضوع. الهدف ديالي من هذه التجربة أنني نشارك معكم هذه التجربة هذه، هو أنني نعطي تحفيز للناس اللي هما في هذه المرحلة هذه، وفي نفس الوقت نعطيكم بعض الأخطاء اللي ما خاصناش نرتكبوها وخصنا نتفاداو أننا باش نطيحوا فيها. كل واحد فينا قبل يعني تيدرس وكيعطي كل ما في جهده باش أنه يحصل على ذاك الدبلوم وأنه يولج لعالم الشغل. وفاش كياخذ داك الدبلوم كتجيه كيتصدم بالواقع في دماغه انه خصو ياخذ داك الدبلوم، خصو يمشي ديريكت لعالم الشغل. البطاله دوزت عامين فيها، سنتين متتاليتين، ولكن من بعد اكتشفت بان الخطا ما كانش في المحيط اللي حدايا، الخطا كان فيا انا. الخطا تيكون فينا حنا حيت تنتلصقوا بما هو عمومي، تنتلصقوا بالوظيفه، كنكون باغي الوظيفه اكثر. والخطا الثاني هو ان في الفتره اللي تكونوا تنقراو اولا في الفتره ديال طلب العلم ما كنكونوش مادينها ما تيكونش عندنا واحد الارتباط بعالم الشغل. لابد ما انك تكونش حريص فقط على انك مجرد انك تنجح في ديك المواد اللي انت كتدرسها، لا، حاولوا ما امكن ترتبطوا بعالم الشغل، تعرفوا شنو كيبغي هذا عالم الشغل، باش في الفتره اللي انت كتدرس فيها تكون تخدم على المؤهلات ديالك، تكون تخدم على شنو انت باغي. ديال الناس تيقول ما كايناش خدمه. البطاله في المغرب كثيره، كاينه كثيره البطاله في المغرب، ولكن الحاجه الوحيده اللي كتخلي الناس ما كيزيدوش قدام، كتبقى جالس وكتقول راه فلان خدا الدبلوم وما دار به والو، راه فلان خدا الاجازه ديالو، خدا ماستر ديالو، خدا دكتوراه وما دار بها والو. العوض انك ما تمشي انت وتبقى تقلب على راسك، كتبقى جالس وكتقول ما دارش هذاك اللي قبل مني، كيفاش غندير انايا؟ وما كتقلبش على راسك. لا، فاش غناخذ هذيك الاجازه اولا غناخذ داك الماستر اولا غناخذ ديك الدكتوراه، نعمر وريقاتي ونطرق جميع الابواب، ما عمري ما نفقد الامل، نطرق جميع الابواب، ندير مختلف الحلول. الله سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبك، ندير حلول. واش انت يعني الخدمه غتجي حتى عندك؟ ما كاينش حاجه كتجي حتى عندك، ضروري انك انت تقلب على راسك. وبعض المرات ما كيكونش عندك حظ، مثلا انك تولج تيك الوظيفه العموميه او انك تولج هذيك الوظيفه اللي انت باغي. هذا ما كيعنيش انني نوقف مكفوف الايدي ونعل الحظ ديالي ونتخلى على كل شيء ونبقى نلصق يعني الظروف ديالي نلصقها في المحيط ديالي هو اللي السبب في هذا الشيء. هو لا، كاينين وظائف حره، كاينين مشاريع حره اللي بسيطه اللي ممكن تبداها بزيرو درهم وتزيد بها القدام. الا خصك انت تكون مبادر. كاين ندير انا الشيء، انا هذيك الاجازه ديالي اللي انا شادها وحاليا ما كندير بها والو، غنجمع غير 10 ديال الدراري صغار وغنقريهم في واحد الكراج اللي انا غنكريه، ولو ان نكريه غير ب 400 درهم، غادي ندخل منه كراج، غنديرو في راس الحومه وغندخل منه فلوس. وديك الساعه تتولي انسان منتج. وخصكم تعرفوا حاجه وحده، هو انك
خلي عندك حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. هذه عن تجربه شخصيه. الوقت اللي كنت كنعل الظروف وكنت يعني ملصقه الفشل، ملصقه نقدر نقول فشل، والفشل هو يعني انا افتخر بانني نفشل بزاف المرات ونزيد القدام، ولا انني نفتخر انني عمري ما فشلت حتى مره. الا كنتي ما كتفشلش اذا انت شخص ما كتزيدش القدام. لابد من الفشل. قد ما كان العدد ديال الفشل انك كبير، قد ما عارف راسك بانك كتزيد القدام. فين كنت نهضر على اننا غندير كراج في راس الحومه وغندخل منه واحد الفلوس ديال الجيب ديالي باش انني نتحرك، باش انني نقلب على راسي وغنحس بالحلاوه ديالها. شفتي قد ما كنتي متشائم، قد ما كان عندك سوء الظن، قد ما كان عندك ما عندكش ثقه بالله سبحانه وتعالى، انا متاكده 100% عمر ما غادي الخير كيبسع منك. خليك عندك حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. خليك عندك اليقين التام بانك انت في مرحله كتبحث على مصدر رزق، والله سبحانه وتعالى يستحيل انه يخيب الامل ديال الانسان متوكل عليه ويبادر ويبحث. شفتي الا ما حفاش لك الصباط بالتقلاب راه ما درتي والو. عادي جدا، عادي جدا. لابد انك غدوز ديك المرحله انك تقلب على راسك. بزاف ديال الناس ما يقلبوش على راسهم، صافي خلاو داك الدبلوم تما كيغمل، ما داروش لي ستاج، ما داروا حتى حاجه. لا، نبحث شويه، نقلب، ما نفقدش الامل. وانا كنقلب ما نبقاش متوكل على مثلا والديا او شي حاجه. ندير مشروع على راسي. كاين بزاف ديال المشاريع، ندير شي حاجه بسيطه وشي وندخل واخا غير 10 دراهم النهار وغنحس بانني راه كنتج شي حاجه. ما كايناش الارباح اللي كتجي في نهار واحد غتجيك الملايير ديال الارباح، الا كلشي كيبدا من الزيرو. الله سبحانه وتعالى عطاك داك العقل، يعني خصك تستغلو وتنتج به وتعطي به وتزيد به القدام. كنتمنى هضرت معكم من قلبي في هذا الفيديو هذه. في نهايه هذا الفيديو هذه كنبغي نقول لكم شكرا على المشاركه، وإلا عجبتك لا فيديو بارطاجي مع الناس اللي كيعانيوا في هذه الفتره هذه واللي كيدوزوا من هذه المرحله هذه. وشكرا بزاف على التعاليق الرائعه ديالكم، وكنتمنى تحطوا لي في لي كومونتير الاقتراحات ديالكم، شنو يعني التجارب ديالكم اللي نتوما كتمروا بها. وشكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بحول الله وقوته. مع السلامه. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한